السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت بواحد الوصفة جديدة غنديرها الكرواسون معكم، تتجي هشيشه وبلا بيض وزوينه واقتصادية ومقادير في كل بيت. بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. هنا عندي في المقادير واحد الكاس الحليب العنبه غيكون دافي، وعندي هنا معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، وعندي هنايا 5 ديال المعالق ديال السكر سنيده على هذا الشكل. هانتوما غادي يكونوا شوية عامرين وصافي. غادي ان شاء الله غادي نخلطوا كلشي حتى يذوب معنا شوية السكر. صافي، ومن بعد غادي نغطيوها ونخليوها تفاعل شوية وعاد نرجعوا لها ان شاء الله. صافي، هنايا من بعد ما تفاعلت معنا الخميره غادي نحيدوا لها داك الزويف وداك البلاستيك، وغادي نزيدو هنايا ان شاء الله نص كاس ديال الزبدة. انا درت الزبدة والزيت، خلطت نص كاس ما بين الزبدة والزيت ذوبتها. وعندي هنا واحد ال sachet ديال ال vanille على هذا الشكل. صافي، وغادي نبداو نحركو مزيان العناصر كلها. وهنايا عندي 3 ديال الكيسان ديال الدقيق ال force ديال الحلويات، غادي نبدا نخوي فيه بشوية بشوية. صافي، من بعد غادي نخوي، راه تتجي شوية رطبه، ما تتكونش ثقيلة. وغنزيدو واحد نص معلقه ديال الملحة على هذا الشكل. صافي، وغادي نبداو نخلطو مزيان حتى تتجانس لنا هذه العجينة ديالنا. الا بغيتو تدوبلوا المقادير ماشي مشكل، نتوما خلاص راه دوبلوا المقادير باش تجيكم كنتي كثيرة. انا درت غير واحد شوية وصافي. المهم هنايا جبت واحد اناء اخر، غادي نقسم العجينة على جوج على هكا بالتساوي على هذا الشكل. هانتوما راه باقا جارية حيت هاد العجينة غادي نزيد فيها الكاكاو. صافي، غنخليك هذيك على جنب، وهذه غادي ندير فيها 3 ديال الساشيات ديال الكاكاو. واللي ما عنده الساشيات يدير 3 المعالق كبار ديال العبار. صافي، غادي نفتحهم هكا وغادي نسوسهم كاملين، وغادي نخلطها مزيان العجينة حتى تجمع لنا على هذا الشكل. هانتوما هي كي ولات. صافي، غادي نغطيها دابا بال film alimentaire وغادي نخليها باش يلاه تخمر. والعجينه البيضاء انا غادي نزيد فيها عاوتاني، هانتوما درت لها زويف وخليتها. هذه غادي نزيد لها واحد تقريبا، المهم دابا زدت لها معلقه كبيرة وانا غنشوف القوام. هانتوما راه تنصايب بيدي باش نعرف القوام ديالها كي داير. ما غاديش تكفيني ديك المعلقة كبيرة، غنزيد معلقه اخرى باش يلاه تكون بحال القوام ديال العجينة اللي فيها الكاكاو. هانتوما راه زدت معلقه كبيرة اخرى، ان 2 معالق كبار، وانا تنخلط وغادي نشوف القوام ديالها كي داير. صافي، على هذا الشكل. دابا خليتها حتى هي خمرات. هانتوما هنايا راه من بعد ما خمروا راه خمرات معنا. انا جبت هنا واحد البلاستيكه تنورق عليها، واخا ما ديروش بلاستيكه ماشي مشكل، راه ساهله في الخدمة ديالها. انا غير درتها في بلاستيكه باش حيت نبغي نكحزها للجهة الاخرى ونورق العجينة البيضاء الاخرى. صافي، غادي نديرها على شكل دائري. ها هي العجينة البيضاء حتى هي، غادي نرش الدقيق وغادي نبدا حتى هي نحلها على هذا الشكل بالدلاك. وغادي نبدا انا تنحل وانا كنعبر عليها العجينة اللي فيها الكاكاو باش يجيو تقاده وحده دوره وحده. هانتوما على هذا الشكل انا كنورق فيها، ما تجيش رقيقه بزاف، شوية وصافي. صافي، هنا راني خلاص حطيت العجينة هذا اللي فيها الكاكاو ودهنتها بالماء. هذا راه الماء اللي تندهن به باش يلا تتلصق العجينة البيضاء فوق منها على هذا الشكل. كندهنوها مزيان. ها نتوما انا هزيت دابا العجينة البيضاء وحطيتها فوقها وكنبقى نقاد هكا شوية بشوية، صافي تجيني نيشان معاها. غادي نحلها عاوتاني بالمدلك على هذا الشكل. صافي، وغنجيب ديك القطاعه ديال البيتزا. اللي اللي ما عندوش يدير موس ماشي مشكل. وتنقطع على 4 عاوتاني على 8. اللي بغى يخليها على هذا الشكل هذا راه كيجيو كبار هكا، على 8 تيجيو هادو الكرواسون كبيرة. انا درت على 16 على هذا الشكل، جاو الكرواسات صغيورين شوية. صافي هانتوما راني جبت اللاطه ديالي هنا فيها ورقة ديال ورق الزبدة، وتنبدا نلوي، تندير واحد الفتيحه صغيرة بالقطاعه ولا بالموس، وتنبدا انا نعاود معكم وحده اخرى. هانتوما صافي تنبدا نلوي على هادشي وتنجبدها، ضروري نجبدوها باش تجي المنظر ديالها زوين ومقاد. هانتوما على هذا الشكل راه تيجيو صغيورين وزويونين. انا قلت لكم اللي بغاهم كبار يخليهم على تقدر كبيرة ماشي مشكل. صافي هانتوما تنمشي على هكا مستمرة. صافي ومن بعدها هما ساليتهم، غادي نغطيهم بواحد المنديل ونخليهم يخمروا مرة اخرى. صافي هنايا راني خليت الفران شعلته، حيت شفتهم الخميره طالعه فيهم، شعلت الفران من الفوق ومن التحت وخليته سخن مزيان. ودرت تنديرهم هنايا بالماء، بالماء ما تنديرش البيض كاع، ما فيهمش البيض كاع نهائيا. وغادي نشعل عليهم خلاص كما قلت لكم من الفوق ومن التحت. هانتوما راه طابوا معايا، خرجتهم وتندهنهم انايا بشوية العسل، واحد شوية العسل عندي غادي نخرج ندهنهم هكا ونستفهم. وعندي واحد شوية الكوك غنزوق به، وغادي تشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالهم كي غادي يجي. تيجي رائع زوين وتيجيو هشاشين واقتصاديين، ما فيهمش شي حاجة كثيرة. هانتوما تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالهم ان شاء الله باذن الله. صافي هانتوما رانا حليت وحيده معكم، شوفوا كتيجيو من الوسط. كنتمنى تجربوهم ان شاء الله، وما تنساونيش من لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.